الاسم تاعي ايمن سماتا، المتحدث باسم عائلة بوغاشيش. رانا حابين نلحقوا message لكل procureur وكل قاضي وكل انسان مسؤول. العائلة راهي مدمره، الام تاع الطفلة راهي في حاله نفسية مش عاديه، الام تاع الطفلة راهي مازالت تستنى في بنتها تعاود تولي لها. تسمى رانا نطالب من عندكم، من عند السلطات، انكم تبدلوا الدستور، انكم تطبقوا شرع ربي اللي هو القصاص. العباد هذو ما يستاهلوش يكزيستيو في المجتمع الجزائري. العباد هذو كنا تدخلوهم في الحبس يخرج مجرم واحد اخر ويدير نفس الشيء. الظاهرة هذه راهي منتشرة partout في الجزائر. لازم علينا احنا كمواطنين وعليكم انتم كسلطات انه نوفروا بيئة امنه للشعب الجزائري و surtout الاولاد صغار. الاولاد صغار حياتهم راهي sacrée. المواطن الجزائري راه ولا يخاف يخلي بنو يخرج برا، راه ولا يخاف يخلي بنو يروح يقرا اللي هو حقه، راه عنده حق يروح يقرا في بيئة امنه. تسمى القضية هذه ما لازمش تتحط à côté، القضية هذه ما لازمش يمسها الغبار، القضية هذه راهي forme تاع terrorisme، تسمى لازم نتريتيوها كقضية ارهابية. نطالب من عندكم السلطات، ربي يحفظكم، انكم طبقوا اقصى العقوبات العباد اللي كيما هذو. كاين حاجة اخرى، الانسان المسمى اوبيرا راهو مس بشرف العائلة وطيح بالاخلاق تاع العائلة. هدرتو راهي تمشي وسط العائله. حنا ما نقدروش نشكيو به parce que الانسان هذا راه عايش خارج الجزائر. تسمى نطالب من عند السلطات الجزائرية انه الانسان هذا كون يحط كراعو في الوطن الجزائري انكم تحاسبوه. الناس اللي راهي تفرج الفيديو هذا، يبقي عليكم ستر، بارطاجيو الفيديو هذا ال max. لازم فيديو هذا يلحق للسلطات. الامر هذا لازم يتبدل، لازم هدرتنا تلحق ليهم. كون ما نديرو والو، كون نسكتو عليها، حاجة ما راح تتبدل.